رح اخذ السبعة قدام الكل، نفوت الكرت للنص ونشوف اخر كرت. صار لي كرتك شيء؟ لا. طيب اول كرت، انتبه معي كثير منيح ساري. رح تلاقي 7 الدينار طلعت معي هون. لا والاحلى من هيك سالي، رح اخذ كرتك هلا قدامك. افتح لك ايدي الاولى، ايدي الثانية، انتبهي معي. هون معي جزدان، جزدان فاضي ما فيه اي شيء، تمام؟ هذا الجزدان اذا بتركزي عليه كثير منيح فلازم انا الاقي كرتك بطريقة هيك نار. يا اخوان سالي، هاد كرتك صح؟ انتبهي معي، حطي عينك على الكرت. لا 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 لا، يما يما يما، ايش ما اخذت وحياة الله. لانه هذا already هذا كان كرت كرتك انت اللي اخترتيه، بس النار يا اخوان وتغير الكرت. منقي صورة حلوة ولا لا؟ الصورة حلوة بصراحة، هي حلوة. ما شاء الله ما شاء الله، جد ما شاء الله، مبدع وحياة الله مبدع. لك تسلمي يا رب، بس والله ما شاء الله، يعني أنا هلا مش رح أنام ترى. يعطيك والله ما تواخذيني زكاتك، بس لك ليمار يا ليمار يا اخوان يا طب يا اخوان والله انا اذا عم بفتل ايدي من ورا ومن قدام، من ورا ومن قدام، طب هلا مستحيل يجي كرت. اذا ايدي هون، يا عمر، اذا ايدي هون وايدي من ورا وايدي من هون وايدي من ورا، طب مستحيل يجي. يا حالي اقسم بالله. يا اخوان دقيقة والله انا خرمت. محمد جيب لي سيجارة لو سمحت اخي، باكيتي الله يكرمك. والله شكرا عدنان عمر، والله شكرا، والله انك مبدع. لا لا اخذت جولة يا اخوان، دقيقة شوي بس. والله عبد مبدع، مبدع عبد ما شاء الله. يا اخوان والله العظيم هذا الجزدان من وين طلع مصاري؟ من وين طلع النار؟ اعطيني اعطيني يا اخي، اعطيني اعطيني. الله يسعدك يا روحي. يا اخوان الدخان على طول هو مضر بالصحة، بس الشيء الحلو فيه انه انتو سالي ركزي بهي السيجارة، سيجارة عادية والله ما فيها أي شيء أبدا، هي قدامك، تمام؟ السيجارة على طول أنت بس تاخذيها بهذا الشكل تلاقيها اختفت، ترجع لقرنتها بشكل طبيعي، تمام؟ بس أنت لازم على طول تركزي، يعني بس ركزي، لا بدي إياك تركزي أكثر، إنه على طول أنا مثلا بس آخذها هلا هيك وأعمل لك هيك، وين بتقول هي فوق أو تحت؟ فوق. والله عندك شاطرة. هلا فوق. لا هلا فوق. لا لا انت بدك تركزي كثير منيح بايدي، لانه انت قد ما قلتي رح تلاقي انه السيجارة هون. طب خلينا نساوي شيء احلى بالسيجاره يا اخوان، انه خلينا ناخذ اي كرت شده ورح ناخذ هي السيجارة مثل ما سويت قبل شوي، خليت الخاتم يعبر العظم، رح خلي هي السيجارة خليها تخترق الكرت. يعني كيف؟ رح اعمل هيك، 1 2، رح تلاقوا انه السيجارة هي فعليا صارت بقلب الكرت. لا انا اذا بنزلها هيك اكثر وبطلعها رح تلاقوا انه السيجارة والله سيجارة عادية. حبيت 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 والله ما شاء الله. في واحد كاتب لي قال لي اخي بدك شاي؟ انت وين فايت على الحكا؟ وين على القهوة؟ ما شاء الله جد والله. بس والله ما بخجلك يا روحي، خلينا ناخذ هذا الكرت، والله ما بخجلك. دقيقة ساري بده شاي، اعمل له؟ اعمل له. لا لا هو بده شاي، بس انه اعمل له؟ okay رفيقي والله لولا ساري ما بعمل لك. لا خلاص ما تعمل له. مش ضروري.